تعلم اللغة العربية. أيتها الطالبات، هذا من سعادتكم وسعادتكن أن الله سبحانه وتعالى انتخبكن لهذه اللغة العربية. كم من الطالبات اللاتي لم ينتخبهن الله سبحانه وتعالى، لم يخترن الله سبحانه وتعالى لهذه اللغة العربية تعلما ونطقا وتكلما، لأن المسؤوليات والمسؤولين عن الجامعات الأخرى لا يهتمون بهذه الجهة المهمة. هذه جهة مهمة تتطلب منا ومن كل مسؤول من مسؤولي أي جامعة أو أي مدرسة، ومن مسؤولية أي جامعات أن تركز عنايتها أو عنايته على هذه اللغة العربية. فهذا من فضل الله سبحانه وتعالى علينا وعليكم وعلى أولئك الطالبات اللاتي تتعلمن في الجامعات والتي تهتم بهذه الجهة، يعني بجهة دراسة اللغة العربية نطقا وحرارا وفهما وتكلما ومحادثة في رحاب الدار أو في رحاب المدرسة. أيتها الطالبات، لا شك أنكن قد حفظن الخطبات المتنوعة المختلفة، وأنتن قد أديتن هذه الخطبات التي قد حفظتن بين أيدي صديقاتكن وزملائكن وأساتذتكن والمسؤوليات عن هذه الدار. ولكن كثيرا من الطالبات وكثيرة من الطالبات اللاتي قد قدمن الخطبات وإنهن قد أخطأن في أدائها. هناك أخطاء مختلفة، الأخطاء في المخارج، الأخطاء في الحفظ، الأخطاء في الأداء. وكيف ندفع هذه الأخطاء التي تصدر عنا حتى لا توجد بعد الفراغ، وبعد الفراغة حتى لا توجد حينما تكونون وحينما تكن عالمات ماهرات، عالمات باهرات، قائدات سائدات للأمة المسلمة. هذه هي الجامعة التي هي تسمح لكم الفرص للاجتناب هذه الأخطاء. لذلك إن هذه الجامعة قد اهتمت بإعطاء الأساتذة الباهرين والماهرين في هذه اللغة العربية الذين هم مسؤولون عن الاهتمام بدفع هذه الأخطاء التي توجد في الأداء، في أثناء الأداء وفي أثناء الحفظ للخطب. أيتها الطالبات، مثلا الطالبة التي جاءت وإنها تسلم قائلة السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، ليس هذه السلام. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إنها قد تركت حرف العطف الواو. فعليك أن تهتمي بهذه الجهة
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نعم. والطالبة أو الخطيبة الثانية إنها تأتي وتقول: وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. ما هذا؟ وآخر، الفرق بين الآخر والآخر. الآخر المعنى الثاني، والآخر المعنى النهاية، وفي نهاية الخطبة. وآخر دعوانا لا آخر دعوانا. وكذلك الطالبة تقول: أن أقدم. رغم ذلك هناك يوجد حرف الناصب أن، والحروف الناصبة تنصب الفعل المضارع. أن أقدم لا أن أقدم. وكذلك بعض الطالبات إنها قد أخطأن في الحفظ، وإنها تأتي ونسيت ماذا حفظت لا أعلم. والطالبة إنها تقول: حافظوا على الصلاة والصلوات الوسطى. لعل هذه الجملة ليست بصحيحة. القرآن يقول: حافظوا على الصلوات. أولا قال الصلوات، ثم قال الصلاة الوسطى. حافظوا على الصلوات والصلاة الوسطى. المراد بالصلاة الوسطى هناك العصر، الصلاة العصر. والتركيز على تصحيح المخارج. عليكن أن تفرقن بين الشين والصين، بين الشين والصاد، بين الزاء والضاد. بعض الطالبات إنهن ما فرقن بين هذه الأخطاء، حتى نظن أن الصاد والشين كلاهما واحد، الزاء والضاد كلاهما واحد. رغم ذلك هذه الأخطاء ليست مقبولة لدى العلماء الظاهرين في هذه اللغة. وكذلك المديرة لهذه الحفلة إنها تقول: فيزا. ما هذا فيزا؟ لماذا لا تقول بيزا؟ هناك فضاء، هذا فضاء أو الفضاء. الفرق بين الفضاء والفضاء حينما نقول في اللغة الأردية فهذا فضاء. فضاء يعني الهواء المطلق. فضاء في اللغة الأردية. وكذلك الطالبة إنها تقول: إخواتي. ليس هذا بصحيحة. أخواتي، أخت جمعها أخوات، أخ جمعه إخوة. فإنها ما فرقت بين أخواتي وإخواتي. أخواتي هذه صحيحة، إخواتي هذه غلط. عجما ليست عجما بل عجما. كلكم من آدم، لا من آدم. كلكم من آدم خطأ. كلكم من آدم. هذه الأخطاء لا تقبل في أي نطاق من نطاق العلماء الذين لهم علمان بهذه اللغة. وكذلك يقول: من يهدي الله. أي شيء نصب يهدي ليس يهدي. من يهده الله أو من يهدي، لأن هناك من هذا حرف الجازم، وحينما يدخل حرف الجازم على الفعل المضارع فتجزم الفعل المضارع. مثلا من يدخل الغرفة، لأن هذا من حرف الجازم، حرف الشرط. وحرف الشرط حينما دخل على الفعل المضارع تجزم دون النصب. فمن يهدي. أيتها الطالبات وأيتها الطالبات، هذا حرف النداء. وحينما تدخل الألف واللام على التانيث فنحن نستعمل أيتها. وحينما تدخل الألف واللام على المنادى للمذكر فنحن نقول أيها. فالفرق هناك أيها وأيتها.
أيها للتذكير وأيتها للتانيث. وكذلك الدعوة، لا دعوة إخراج الناس من الظلمات إلى النور. أيتها الطالبات وأيتها الخطيبات، ما شاء الله، ونحن نفرح ونحن نعرب الفرح ونعرب السرور عن أنفسنا أن كنا الله سبحانه وتعالى قد أتاحكن الفرص للمساهمة في هذه الحفلة للنادي العربي. ولكن قبل الحفظ عليكن أن تحفظن، وعليكن أن تسمعن تلك الخطب والتي تريدن أن تحفظنها، أن تلقين تلك الخطب على أستاذكم، على الأستاذ الذي له إلمام تام باللغة العربية حتى يتمكن من التفريق بين الخطأ وبين الصحيح وبين الشين والسين وبين الإعراب، لأن كنا قد أخطأنا أيضا في الإعراب. فمن يكون قادرا على التصحيح الإعراب والأستاذ الذي له إلمام، ما شاء الله هناك الأستاذ المسؤول عن النادي العربي ما شاء الله إنه قد اهتم بهذه الجهة. رغم ذلك هذه الأخطاء قد توجد منكن، قد توجد فيكن، لا أقول عن أي أستاذ. أيتها الطالبات، لا نحصل على أي هدف، لا نحصل على أي غرض إلا بالمواظبة على الأوقات، نعم، إلا بالأخذ الكتب صديقا صاحبا. لذلك يقول خير الجليس في هذا الزمان الكتاب، لعلكن قد سمعتن. خير الجليس في هذا الزمان الكتاب، وإنكن قد تعلمنا حينما يكون الخبر معرفة فينشأ معنى الحصر، فينشأ معنى الحصر. يعني مثلا إذا أقول في اللغة الأردية मैं रोटी खाऊंगा, मैं रोटी ही खाऊंगा, بين هذه الجملتين فرق. मैं रोटी खाऊंगा إذا يقول أي ضيف، إذا ضاع الضيف إلى بيته ويقول मैं रोटी खाऊंगा जनाब, إذا طبخت الرز فليس خطأ. अगर आपने रोटी के साथ साथ